من لبنان، في واحدة لبنانية بتحبنا قوي انا وعلي، ريما. ليه؟ طب ايه اللي ممكن يتعمل في البيت وانت قاعد لوحدك غير انك تاكل مثلا؟ جوعانة؟ مش جعانة بس زهقانه. سمعنا اغاني وخلصنا، حفظنا اغانينا. تمارين نفس عشان العصب الهيدويه قبل نعمل تمارين نفس. تقعد معايا جنبي ونعمل تمارين نفس انا وانت. يلا. انفخ. 1 2 3. شو عم تعملي؟ حتفقعي حبيبتي، انت ما بتحصريهم. ده بتشد. يلا. ما شاء الله دخلت نفس في النص صح؟ يلا واحدة كمان. شو بدي؟ معكرونة هن، عرفتي كيف؟ يلا يلا. رافائيل أنا بشاركك. يلا. دغري خدي نفس من بعدهم. خد okay. بس من هيك، من بطنك. من بطني. شو عم تعمل؟ مدام كانك قلت لنا عدوا من 1 ل 20 مثلا، كانك بتقول جملة. الأماكن. خلص شو بقي هلا؟ شو سحر هو؟ الأماكن، الأماكن، الأماكن كلها مشتاقة لك، مشتاقة. غني لي، غني لي شو اسمه هيدا؟ غني لي لا لنا الله، لنا الله يا خالي من الشوق، من الشوق.